Bonsoir, chers étudiants. Désirons passer le concours d'entrée au Centre national de formation des professeurs pour l'année 2022-2021. Aujourd'hui, on va traiter une situation didactique. Alors, مساء الخير أصدقائي الإخوة الأساتذة الأفاضل المقبلين على اجتياز مباراة التوظيف الجهوي لهذه السنة الدراسية 2021-2022 لولوج المراكز للمهن التربية والتعليم الأولي والرياضة، متمنيا لكم التوفيق. هذه الحصة سنتناول فيها تمرين وضع في مركز من أجل التهيئ لاجتياز هذه المباراة، وأريد أن أتقاسم معكم هذا التمرين لما له من أهمية في وضعية خاصة واللي هي في الحصة ديال الديداكتيك الرياضية. إذن على بركة الله ننطلق من أجل كتابة نص هذا التمرين. Donc, exercice. ABC, un triangle. La bisectrice de l'angle ABC, vient de l'angle A, vient de l'angle BAC, c'est mieux. Coupe, vient rencontre. Le segment BC vient en bon. On donne BC égale 8, AC égale 4 cm bien sûr, et AB égale 6. Calculer B et voilà, mes chers collègues, l'exercice est devant nous. ABC un triangle, la bisectrice de l'angle BAC coupe BC au point E, et on donne BC égale 8, AC égale 4 et AB égale 6. Calculer EB aussi, ça semble que AE, c'est la bisectrice. Voilà. Donc, on va essayer de faire une petite figure géométrique de telle manière qu'on puisse résoudre cet exercice. الإنسان أمر سؤال يمطلب هو أنجز التمرين. السؤال يمطلب هو أن الأستاذ يجب أن ينجز التمرين لمعرفة الصعوبات التي سيعترضها التلاميذ، ومن ثم قد نغير معالجة هذه الوضعية الديداكتيكية. دونك الهدف هو المعالجة ديال هذه الوضعية الديداكتيكية من خلال إنجازنا للتمرين لكي نعرف أهم المراحل التي سيمر منها التلميذ للوصول إلى النتيجة. إذن هنا لما تكون عندنا حساب مسافة غالبا ما تنفكروا في الحساب المثلثي، في خاصية طاليس، في فيثاغورس، المثلثات المتشابهة،
الجداء السلمي إلى جميع القواعد اللي كتكون فيها علاقات مترية. Donc, on pense à toutes les formules, toutes les propriétés qui sont en relation avec des relations métriques. Soit on utilise le théorème de Pythagore, soit le théorème de Thalès, soit le calcul trigonométrique, soit le produit scalaire. Donc, soit les triangles semblables parce que les rapports des côtés homologues sont proportionnels. Donc, on va trouver l'idée. Alors, avant tout, on va commencer à faire une petite figure géométrique. Donc, nous avons un التمرين لابد من المدرس أن ينجز. إخواني الطلبة أخواتي الطالبات المقبلين تسير مباراة التعاقد مثل الوضعية الديداكتيكية. السؤال اللي مطلوب منا هو أن نقوم بإنجاز التمرين. السؤال مطلوب منا ونقوم بإنجاز التمرين. أولا إنجاز التمرين. إذن غادي نحاولوا ناخذوا واحد المثلث عمل لوفي نرسم واحد المثلث A B C ونرسم هذا المنصف يقطع بي سي في إذا حنا رسمنا الشكل باعتبار أن الأرقام هادو غنخليهم عادية ماشي مشكل، نقدروا نحترموا نقدروا ما نحترموش غنديروا واحد الشكل اللي يعطينا هذا. إذا نفكروا في استعمال خاصية ثالث سنرسم الموازي إذا نسموا هاد النقطة G. إذا نعتبر دلتا الموازي ل AE المار من سي ويقطع AB في G. On va considérer delta la parallèle à AE qui passe par C et qui coupe AB au G. Donc, هنا توفرت خاصية ثالث. إذا حسب خاصية ثالث المباشرة EB sur EC EB sur EC égale AB sur H. Alors, عندنا هاد الزاوية هادو متناظرتان، عندنا مستقيمين متوازيين وهذا قاطع لهما. دونك الزاوية BAE égale AGC متناظرتان. Nous avons deux angles correspondants. Ils sont déterminés par les parallèles BE et CG. Et la séquente AB. متناظرتان هي correspondant. ثم عندنا الزاوية BAE comme vous voyez égale EAC. EAC لماذا؟ لأن AE منصف. AE bicycliste. Voilà. وعندنا هاد l'angle مع هذا ils sont alternes internes. و EAC égale ACG. زاويتان متبادلتان داخلية. إذن كتلاحظوا إخواني الطلبة المقبلين على نسيت مبرر التعاقد هنا عندنا مستقيمان متوازيان كل قاطع لهما يحدد معهما زاويتان متبادلتين داخليتين متقايستين. ثم هنا زاويتان
متناظرة فهما متقايستان. يمكن نلاحظوا بلا الزاوية ACG تساوي AGC. إذا ACG قياسها يساوي AGC. إذا هذا المثلث فهو متساوي الساق. إذا هذا المثلث غادي يكون متساوي الساق. نمشيو للباج. إذا ACG متساوي الساقين. تريونغل إيزوسيل يساوي الساقين في A، ومنه AC تساوي H. إذن بعودتنا غادي نعوضوا هاد HG نعوضوها بAC. إذا EB على EC تساوي AB على AC. دابا ندوزو للتطبيق. هنا كما تلاحظوا لا عندنا المعطيات BC 8 AC 4 AB 6 AB 6 AC 4. إذا EB على EC تساوي 6 على 4، يعني نختزلو هي 3 على 2. On applique les proportions de التناسب de EB تساوي 3 أس. يعني EB تساوي 3 أس على 2. إذا لقينا EB كتساوي 3 أس على 2، ومنه حنا هاد المسافة BC وحيث هي EB زائد أس. revenons pour voir. شوفوا بلا المسافة EB نزيدو على أس هي BC. إذن 8 تساوي نعوضو EB، هاد EB نعوضوها هي 3 أس على 2 زائد أس، هذه 2 على 2 أس. إذن 8 كتساوي 5 على 2 أس، يعني أس كتساوي 16 على 5. إذن 16 على 5 يعني 32 على 10 3.2. ومنه EB هي BC حيث منها 3.2. فوالا دونك 4.8. إذن إخواني أخواتي الطالبات، السؤال الثاني: ما هي المكتسبات القبلية لدى تلميذ ثالثة إعدادي واجد مشترك علمي؟ لحل هذه المسألة الهندسية. إذن كما تلاحظون فالتلميذ خصو يكون على علم بمنصب زاوية. منصب زاوية هو مستقيم يقسم الزاوية إلى زاويتين متقايستين سمناها. ثم خاصية خامس
المباشرة. بالنسبة للتلميذ سجد مشارك نقولوا خاصية الإسقاط. يكون على علم كذلك بالزوايا المحددة بمتوازيين وقاطع. وهنا نركز على الزوايا المتناظرة. الزوايا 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 عفوا المتبادلة داخليا. وخاصيتها فيها الخاصية المباشرة والعكسية. ثم مثلث متساوي الساقين. وله ساقين أو ضلعان متقايسان وزاوية القاعدة متقايسة والعكس. ثم التناسب. حل المعادلة يعني غادي يكون أس بمجهول المعادلة من الدرجة الأولى. إذن كل هذه المكتسبات يجب على التلميذ الإيمان بها من أجل إنجاز هذه المسألة الهندسية ولا تعرف. إذن السؤال الثالث إخواني، السؤال الثالث السؤال الثالث المعارف الأساسية من هذا التمرين. من هذا التمرين المعارف الأساسية وهو ABC مثلث منصب زاوية في مثلث ABC إذا كان النقطة E موقع المنصف الداخلي للزاوية BAC فإن EB على FC تساوي AB على AC. إذن هذه المعرفة التي يجب أن التي يعرفها التلميذ من هذا التمرين. رابعا، ما هي القدرة المنتظرة؟ القدرة المنتظرة هي أن يتمكن التلميذ معرفة هذه الخاصية وتوظيفها أو استعمالها توظيفها في حل مسائل هندسية. دونك هذا هو الآن الصعوبات التي اعترضت التلميذ هي عدم الإيمان بالخاصية سابقة الذكر. سؤال خامسا، صعوبات
التي تحول دون إنجاز التمرين من طرف التلاميذ وعدم الإلمام بالخاصيات التالية. إبراهيم الطالس خصائص الزوايا خاصية المثلث متساوي الساقين توظيف القاعدة A على B تساوي C على D في A في D تساوي B في C. كتابة B بدلالة C أو العكس. حلول طبقا من حل المعادلة بمجموعها. حل معادلة بمجهول واحد. الصعوبة كذلك تكمن القدرة على اعتبار الدلتا الموازي ل AE من أجل تطبيق خاصية الرئيس المباشر. الصعوبات عدم إنجاز تلاميذ بتمارين في وضعيات جديدة غير مألوفة. لا به. إذن هنا حددنا جميع الصعوبات. الآن ندوز إلى المعالجة الديداكتيكية. سادسا المعالجة الديداكتيكية في هذا التمرين. نغير نص التمرين ABC مثلث AE منصف BAC يقطع BC في دلتا المار BC والموازي ل AE ويقطع AB في G. أولا نطلب من التلاميذ إنشاء الشكل. ثانيا بين أن
EB على EC تساوي AB على AG. ثالثا تثبيت أن AGC مثلث متساوي الساقين. في A. رابعا ثم جوج استنتج أن EB على EC تساوي AB على AC. رابعا إذا علمت أن EC تساوي 8 AC 4 AB 6 أحسب EB و EC. إذن نطلق غير من خلال المراحل التي قطعناها في إنجاز حل التمرين. قد عرفنا ما هي نوعية المراحل، وهذه المراحل كتبنا على شكل أسئلة لتسهيل عملية إنجاز التمرين طرف التمارين. Donc, nous avons un exercice qui porte une seule question, qui est difficile. Lors de la résolution, on a trouvé toutes les différentes outils qu'on peut utiliser pour résoudre. Maintenant, pour les élèves, on doit traiter les différentes étapes comme des questions pour arriver au résultat souhaitable. إذن كانت هذه المعالجة الإضافية ديال التمرين لكي يصبح في متناول التلاميذ، سواء هي الثالثة الإعدادي أو ديال الجذع المشترك العلمي، باعتبار أن الجذع المشترك العلمي كذلك كيقراو الإسقاط وكيقراو تطبيقات الإسقاط ومنهم مبرهنة طالس. إذن هذه خاصية مهمة كتسمى خاصية موقع الموصل الداخلي بالنسبة لزاوية في مثلثين. إذا كانت موقع الموصل الداخلي لزاوية A في المثلث ABC فإن EB على EC كتساوي AB على AC. Donc, dans un triangle, CE est le pied de la bisectrice de l'angle intérieur A, alors EB sur EC égale AB sur AC. Merci. شكرا أخواتي إخواني الطلبة، متمنى لكم التوفيق في هذه المباراة بحول الله. نلتقي في وضعية ديداكتيكية أخرى من أجل الاستفادة أكثر وتقاسم الخبرات والتجارب، ونتمنى لكم نفع ضمنكم والله الموفق.